وكل، تعال. هي هيك، هي هيك، هي هيك، هي هيك. اسمع شوف هي هيك، راح بيقولولك هي هيك. مرة في الطيارة اجت قعدتي جنب واحد ياباني، استلمني طول الطريق، you Palestinian، اسي مسي مدام، اسي مسي مدام، اريتو اريتو، you tell me tell me مين انتو الفلسطينية، you Palestinian tell me شو يعني Palestinian؟ فرفت لي روحي، زهقني طول الطريق، yes Palestinian tell me Palestinian، قلت له اسمع اطلع من راسي، مختصر المفيد، الفلسطيني كائن حي، يعني بني ادم زي زيك، معروف ومحبوب دوليا، ماكل هوا محليا، فقير ماديا، مدمر ومحطم عاطفيا، تعبان يوميا، مفلس شهريا، هو مش مفلس، هو معوش مصاري نهائيا، يعني محبط سياسيا، ويقصف عمره، لسه عايش، لسه عايش يقصف عمره. سافرت على السويد، يحرق حريش السويد محلاها، هذه كلها خضراء، باي كيفت. طلعنا في ال highway مع شوفير التاكسي، شوفير التاكسي ساحب، لا في مطبات ولا دواوين، ساحبين في هال highway، في نص الطريق اللي هي ايه؟ اللي هي أزمة، زي أزمة كلنديا. قلت حلو، أكلنا هوا. سألت الشوفير شو الموضوع، قال بيحكوش في السويد. يا عمي شو في يا جماعة الخير؟ طب ولا فيش حدا بزمر، لا زمير ولا حكي، فيش حدا راضي يحكي، ولا حدا نازل من السيارة. نزلت، شو في يا عمي؟ شو في يا جوزيف؟ مالكو يا دانييل؟ شو في يا عمي؟ شو القصة؟ شو في يا جماعة الخير؟ ولا حدا رد علي. يا من هون باهلكو، شو بدنا نضل الصبح هنا؟ ال night club هلكت بسكر. ضليت امشي اشوف شو الموضوع، اللي هي شو؟ بس فلعوصة يا دوب شهرين عمرها، كان مدكر بنص الشارع. وما جا ضايل الا شرطة جاية، ومكافحة الحيوانات جاية، وحماية الحيوانات جاية، وبرجية باردو قاعدة بتلطم، ورئيس الوزراء بمزع بشعره، ووزير الداخلية. طلعت وزير الداخلية قلت له what the problem؟ What the problem يا اخوي؟ شو في؟ شو المشكلة؟ لا بقول ابو الفراجين زي ما انت شايف، look the cat، ال cat مش راضية تتحرك من نص الشارع، هذه مأساة وطنية يا ابو الفراجين، مصيبة. قلت له حلو، لو سمحتوا يا شباب اتركوني مع البس لحالي، اخوان الشرطة اتركوني معها لحالي بس 5 minutes، 5 minutes okay؟ اتركونا لحالها. قعدت معها قلت لها ولا يا بسة، علي الطلاق لو انك في فلسطين مزعتك شلوط جبتك في جهنم، بس هان في سويد بروح فيها مؤبد. اسمعي، انا شايف الديك ارنب، محسوبك فلسطيني معاشه 1000 شيكل، يعني 200 يورو، وهالكيت بطل فيه معاش كامل، صار ينزل بالتقسيط، يعني بنزل 500 شيكل وبعدين 500 شيكل و100 يورو. شايف الديك ارنب مولعه معي. اسمع يا بسة، محسوبك صاحب مشوار على جسر أريحة، في استراحة أريحة، الذبان بكلنا والحمامات تفحج، وبعديها بنسحبها يا أخوي على يا أختي على ما عند الجسر عند اليهود، غادي الشوب بقتلنا 3 ساعات بنضلنا على الشريعة قاعدين في الباص، بعديها بنروح على الأردنية بنشتري كروز دخان، وبعديها بنسحب على المطار، في المطار بنقعد 5 ساعات وبعديها بنسحب ترانزيت. يعني شايف الديك أرنب، عندنا جدار الشمس بنشوفهاش في البلد. بدك تروحي ولا اخذك معي على البلد؟ اسحب طلعه طلعه، ترله صفرة، اطلع يا حبيبي، تاكسي احمر، اطلع اطلع، طلعه، شرطه، اطلع يابا، اطلع، سيارة فورد بيجو، طالعه طالعه، اسحب اسحبوا شباب، اكوي، اطلع على الجزيرة، شرطه، اطلع على الجزيرة، يلا اطلع، سالكة سالكة، اسحب اسحب، اكوي، طالعه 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 يا شباب، يلا يلا ال highway اطلع، ترله من عندك، طالعه طالعه، اكوي، ايوه، اسحب اسحب، طالعه طالعه، يلا يا شباب من عندك، ايوه اطلع اطلع، طالعه طالعه. احلى اشي في الشباب الفلسطينية انهم كثير رومانسية، بيجننوا في هذا، في موضوع الحب والرومانسيه، عسل سكره، واصلين مراحل، قاطعين شوط في هذا الموضوع. نزار قباني بحطوه في جيبتهم الصغيرة، اصلا هم اللي علموا امرؤ القيس شو يعني الحب، فهموا عنتر وعلموه شو يعني الغزل. 4 ساعات ماشي انا واللوح اللي جنبي في هالشارع رايحين جايين، ما حكاش ولا كلمة. يا زلمة شو قصتك؟ احكي لك كلمة، مالك يا وائل؟ قلنا 4 ساعات رايحين جايين، احكي شي يا ابن الحلال، بالعادة لسانك بربر بر راديو بسكتش، مالك اليوم؟ احكي لي اشي هيك على الاقل يعني يسرع دكات قلبي. اخوك ماشي ورانا. الله يخرب بيتك، ولا قلت لك احكي لي اشي يسرع دكات قلبي مش يوقفه. لا في الرومانسية هيك. احنا الفلسطيني بتروح على المطار زيك زي العالم، يعني بتسافر، بتروح بتصف ال line عند الشرطة تاعون الباسبورتات. Excuse me madam، اعطيني الباسبور تاعك. Okay. Oh, Canadian, good, welcome, thank you. اللي بعده تعال ولا شوف الباسبور. Oh, give me الباسبور. فلعوز من الهند. Oh, okay, Indians, okay, thank you. اللي بعده اعطيني باسبورك. تفضل يا استاذ. Welcome. شو هذا؟ My passport، مالك؟ شو هذا؟ بنادي تاع الامن على طول. روني، come on، come شوف شو هالبلوه، come on. بيجي روني، شو هذا؟ يحرق حريشه، شو هذا الدفتر؟ يا عمي هذا my passport، Palestinian authority. شو Palestinian authority؟ شو هذا؟ بينادوا مدير مكافحة الشغب. جوني، come on، come on بسرعة، جيب الكلب معك وتعال. شو في يا عمي؟ شو هذا؟ بيجي تاع الكلاب. شو هذا؟ والله عمره ما مر علي، والله عمري ما شفته. لو سمحتوا اللي على ال line هذا يا شباب روحوا على الصف الثاني، لانه انا بدنا شغل 4 ايام. على الصف الثاني مدام، انت يا اختي عجوز، غاد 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 على الصف الثاني، بعينكم الله. سير انت خليك على جنب، خلي الكلب عنده، خلي الكلب عنده. ببلشوا بيجيبوا تعون الامن، تعون السماعات، بيجوا عنديكو. ولكو شو هذا؟ شو هذا، دفتر رسم ولا شو هذا؟ كتاب تاريخ ولا كتاب انشاء؟ شو هذا؟ بيجوني تعالوا جيبوه. باجي شو هذا؟ يا عمي هذا الباسبور يا عمي، صح الفيزا عليه صح، يعني الفيزا فيه هذه فيزا المانيا، بس شو هذا؟ هذا Palestinian authority. ايه عندك بس هذا؟ لا، في كمان هذا. شو هذا؟ هذا البطاقة الخضراء بطلع فيها عن الجسر، على جسر الأردن. أنت one person معك two هذا، في كمان هذا. استني شوية، في كمان هذا. شو هذا؟ One person معاه three green، three أخضر مع واحد person، three هذا. يا عمي three هذا، ولك سكر الجسر، كلكم روحوا يا جماعة الخير، اليوم مسكر الجسر، روح جيب وحدة الدبابات والمكافحة، كلب شو، اطلع مدير المطار، شو في يا جماعة الخير؟ Three هذا مع واحد هذا، اجري اجري دانيال، نجيب جوزيف واجري، بتطلع على مدير المطار، مدير المطار بيكون قاعد، بيقول لك شو هذا اما مستر ايماد؟ Three هذا ما هذا، اسمعوا لا، اطلعوا من مخي لكم 3 ساعات، شو هذا شو هذا؟ انا يا عم هدول اللي معي اطلعوا من مزاجي، والساعة في هذا. ولك شو هذا؟ هذا البطاقة الخضراء، 4 هذا ما هذا، والساعة في هذا. شو هذا؟ هذا التصريح، 5 هذا مع 1 هذا، يلعن هذا. هي هيك، هي هيك، هي هيك، هي هيك. اسمع شوف هي هيك، راح بيقولولك هي هيك.